الباب مبلع. مديرية التربية واليوم نهار تاع باك. صحاب الباك اللي رانا retard. ها l'académie باب مبلع. على عام complet وانا نجبد من قرايه منا جيت باه نضرب ماشي على جال باك، نضرب على جال la moyenne. حسيت دروك الباك وما كاش. ما كاش اللي réclamer، ما كاش اللي يرد علينا، ما كاش اللي يخرج عند الباب يرد علينا، كاع خازنين من الباب، كاع درقوا. راكم تشوفوا خوتي، راكم تشوفوا الحقره تاع هاد البلاد مقتدر على حق اللي. بارك الله فيكم، ولكن نقول حسبنا الله ونعم الوكيل في كل من تسبب في هذا. والله ما عاق عليهم يا خاوتي، ما مانا كيما هادو. ربع ساعة جيت retard على l'examen، تحاوزني على حاجة تاع ربع ساعة. ساي الجايح كون جا ماتش تاع بالون تروح لها ب7 سوايع قبل، كون جا rendez-vous مع مدامتك تروح ب2 سوايع تقعد تقارع كي البورورو كي البهلول. كون جا rendez-vous تاع فيزا السيد ما يرقدش كاع. راني نقول لك بصح mais جات في الباك تاع اللي عام complet وتتخدم عليه 13 عام وانت تقرا باش توصل له، تروح retard ومن بعد تجي تبكي في عينيك، طيح ربعة من وربعة من كي المدامة تقعد راك راجل. لا محمد شلاغ كي كتفو بغال جاي تبكي لنا في الكاميرا. جا باين نسقسيك حامبو، جيت retard تي علاه؟ انا في رمضان شي زعما قال السيد كان يتقهوى ولا زعما مع صحابه وقعد. انا نقول لك علاش جيت retard، كنت طلع في شعرك بال gel. Dommage كون ما طلعت شعرك بالجل كون وصلت في الوقت. لا يتزوق في روحك وكاع، ومن بعد كي تجي retard تقعد تدمع وما تقوليش احسن نعاونو منا. Parce que انا صاحبي نهاري كان عندي الباك نص ساعة دائما قبل الوقت مريح تما باش كي تقلع stress وكاع فاهم، كش ما دي من عند صاحبك، صاحبك كش ما يدي من عندك، راك في examen صاحبي فاهم، دي معلومات يعطيك information هذيك الصوالح التالية. ما تقوليش قدر الظروف صديقي، parce que علاه كاين اللي في les environs ويجي قبل الوقت، يجي à pied يوصل العيان l'examen، بصح يجي قبل الوقت ويفوت l'examen ويدوهم. والله يبارك dédicace ليهم. ما تقوليش كاع صاحبي اللي يبغي يفرح امه يجي ساعة قبل l'examen. تجي تبكي لنا ومن بعد الدولة تقول الدولة بينوضوك من بيجوا في الدار ينوضوك يدوك تفوت l'examen يكتبوا لك تاني. هيا بركة ما تشكل علينا ما كان نتوما دائما. وماشي قال زعما صاحبي la première fois راهي صاريه من قبل لك فاهم، déjà العام اللي فات صرات، اللي قبلها صرات، ما تنضعروش نتوما كاع تقعدوا غير تعاودوا فيها. هذا بركة ما تشكل علينا ما اي حاجة تقول الدولة انا نمشي نبغي الدولة ولا déjà la preuve. راني قلت لكم الراي الاول parce que نتوما قسمتوا على زوج، دروك غادي الراي الزوج غادي نكلاشي الدولة. بان غبريط وجماعتك تسمى التلميذ يجي retard بربع ساعة تحاوزوه، ومسؤولين اللي روطاردو l'Algérie ب20 عام حتى واحد ما يهضر معاهم. تسمى هاكا رانا نخدمو حنا، هذه الحكومة غي بيناتهم مشكلينها. غنقول لك حاجة، روح نتوما تحقروا غير الزوالي صاحبي. السيد 13 عام هو يتعب، عام complet هو يقرا على جال ربع ساعة تحاوزه، اجا ربع ساعة. راه شوف الجابون كيديروا لهم في l'examen، ها كيديروا لهم في الجابون ما كاش الطريق خاوية، يخولهم من الجهة اللي يفوتوا فيها les examens. بصح حنا في l'Algérie لا غالب، العالم الثالث افريقيا صاحبي راك فاهم. احسن نعم message لهادو باش كي نكملوها نختموها غاية صاحبي. Message لهادو اللي روطارداو على الباك صاحبي، شوف هاد الدنيا مكاتيب، قل لن يصيبنا الا ما كتبه الله لنا. ربي كاتب لك بلي ما تجي تفوت الباك هذا normal، ما تفوتش الباك العام الجاي العام اللي موراه، ولا خسرت الباك صاحبي ماشي la fin du monde. Déjà انا نعرف بني ادم، انا نقرا في الجامعة ما درت والو، عباد محبسين في السنة السادسة كي تشوفهم اقسم بالله لا تغير. بصح شي لا normal صاحبي، هادي صوالح تاع العلم. واحد في الجامعة ما يخممش كيما واحد حبس في السنة السادسة ابتدائي. حاصل خاوتي كانت هادي la vidéo، دروك انا كلاشيتهم وديفونديت عليهم، كل واحد والراي تاعه. خبرني الراي تاعك، خلي لي j'aime و commentaire صديقي، انا نقرا كاع les commentaires. ونقول لك حاجة، باش كي يوصل ال commentaire تاعك la vidéo دير la notification تاعي صاحبي، دير هاد العفسة اللي راهي هنايا باش كي تكومونتي حتى الاول على الفيديو تلقى commentaire تاعك في les vidéos. اللي جديد في la chaîne ما تنساش abonner abonner abonner.